جبهة العبد ونعل السيد وأنين الأسود المضطهد. تلك مأساة قرون غبرت لم أعد أقبلها، لم أعد. كيف يستعبد أرضي أبيض؟ كيف يستعبد أمسي وغدي؟ كيف يخبو عمري في سجنه وجدار السجن من صنع يدي؟ أنا زنجي وإفريقيتي لي لا للأجنبي المعتدي. أنا إنسان ولي حريتي وهي أغلى ثروة من ولدي. أنا فلاح ولي أرضي التي شربت تربتها من جسدي. أنا حر مستقل البلد وسأبقى مستقلاً.